جديد من مؤسسة إبراهيم المولى، اسم وعنوان الموصل الأيسر لدارة إبراهيم المولى. والعيل يا والعيل يا والعيل هانو هان ما زلينا يا من شفناك يا من شفناك تضو ما زلينا سل المرض بينا وما زلينا زلينا الموت تدري أي أبو نزار يا أبو زلينا الموت تدري وما زلينا ودقايق لي الملقاكم يا لحظة أيوة في عينك مود ودليلي خلص من العنات يوم يولي يبو يا أحمد الراشدي عيني كبود ودليلي بل من دون جيلي هيا أبو نزار هيا الله شباش أبو عمر الشيخ أبو عمر هيا يعني من وياه استاذ حازم يعني تربيه نينوى حي الله الاساتذه حي الله الاساتذه يعني بشار الجنابي حي نابلس يعني بشار يا ولجيلي يا ولجيلي يا ابو نزار يا ابو من دون جيلي ابو نزار عيني من دون جيلي بسابق لابو الحظات يمي ولي يبوح اي ابو عمر عيني وعين امي يا ويلي يستاهلون الحزن لحزن عليهم وهل اترابل عليهم مشوا دموع عيني لهل مو طوع النجفة العيد ما مر وهل بس المصايب علي والقلب وانجاني رافقنا عقب المشو الزين وجاني منهضم حتى اللفان العيد وانجان العيد ما جاء علي العيد لو أهل العيد ما جاء علي العيد لو أهل فهد عضع الدليلي فهد عضع الدليلي وش بياني أي أبو نزار يا أبو فهد عضع الدليلي وش بياني وعجب لا شيء غيري وش بياني كل ما أروم أي سيد طارق عيني كل ما أروم وصلك وش بياني وفرج مالك هيا الله هذا راجل أول يا حش علينا النزيل أي سيد طارق يا أخوي أول يا حش علينا النزل ما دام من تبي والما دام من تبي بلقمي جرح القلب يا ماما يا ماما هيا لو هيا أخي والعقبك من يداوي والعقبك من يداوي بلقى من جرح القلب لو هيا أخي حبر نجروحي والعدي فيدهن خلهن ودواهن الغالي وعليهن مبتعد خلهن اللي داوى الجرح ارجوك بس خلهن وزاره وتالي جفل للعوز منتهيه وجروح الا تبره يا صاح منتهيه لفن بدمهن ترى هالشغله منتهيه وخلهن غميجات ما فادت دخلهن خلهن غميجات ما فادت وخلهن
اول يبكي اول يبكي وبجان معزوز لو اي رحل يبكي وبجان بلا ملعب لبانه خبر يا ماما يا ماما اي احمد يا اخو اي ابو نزار يا ريت ما جاني يا ولي يا ريت ما جاني يا ولي يا ريت ما جاني بلا ملعب لبانه خبر يا ماما يا ماما بالليل اي ابو عمر يا اخوي اول بالليل مثل الذيب وين يروم الولف وين والويل اول وجه ملو خبر يا ماما يا ماما اي عادل يا اخوي بلج الجروح تلين يا والبلج الجروح ما تلين اول وجه ملو خبر يا الحس ويا ابو يا صبر أيوب عني ما بطل عني هزناني الشوق وفراق الولف عني يا صبر أيوب عني ما بطل عني هزناني الشوق وفراق الولف عني ما خاف والله العواذل ابعدوه عني والجمر والجوب عروق الجبد للساع وما عاد تنفع مساعي ولا امل للساع ما زال ما تمسحين رسومهم للساع يا روحي عني على والفجه العني يا روحي عني على والفجه العني وعثري